ضروري ما تجربوا هاد المملحه، راه كتجي مقرمشه مورقه ولذيذه بزاف بواحد الطريقة اللي زوينة وسهلة. كنجيبوا الدقيق، كنزيدوا الملحة، العسل، الزيت، اليوغورت الطبيعي، وغادي نجمعوا كلشي بالماء. من بعد ما كنجمعوا العجينة ديالنا بلا ما ندلكوها، كنقسموها على 4، كل قطعه كنديرها على شكل كويره، كنرش شوية ديال الدقيق وكنغطي عليهم بلاستيكه ونخليهم يرتاحوا. من بعد كناخذ كل كويره كنبسطها شوية وكندير فيها قطع ديال الزبدة بحال هكا، ونغطي بكره اخرى ديال العجينة من بعد ما نبسطها ونسد مزيان الجناب. كنكرر نفس الطريقة بالنسبة للعجينه اللي بقات ليا. من بعد كناخذ هنا الدلاك، ندير ضربات خفيفة ونطلق العجينة هكا على شكل مستطيل كبير. غادي نطويه على شكل مسمنه تماما ونخليه يرتاح. من بعد كنحضر الحشوه، غادي نخلي لكم المقادير ديالها لتحت، خليوها تبرد مزيان. من بعد ناخذ ديك المسمنه اللي وجدنا، نطلقوها هكا بالدلاك، نقسموها على 4، وهنا كندهن بالبيض.